نهار كبير. انا خويا جواد تولك حدايا هنا، سد ليا البيت. واو. بخرانه ديال الامور. يا سلام يا سلام، ضيف الحلقة انا دابا. والله الا ضيف حلقه. ضيف الحلقة بدون شعور. لا فجاه، راه ما قلتش لي ما تلاقينا صحابي قبيله. مستريمي يا صاحبي. ما قلتش لي تلاقينا قبيله. ويلي. والله ما قلت لك. انا ما صحابيش لك مستريمي. والله ما قلت لي. انا جاي بديت كنلعب كارطه مع الدراري هنايا، واحد الدراري مريحين هنايا حدا البحر، بديت قصر معاهم كارطه. انا واخا. واو. الدنيا مكالميه تما. اه. والله ما قلت لك. قصرنا. خليها كذا، بقى بيني وبين جواد تلاقينا العباد. إيه. قلت هذا ما حسن، نهار كبير هذا خويا جواد. والله الا والله نهار الا كبير شرف اخويا ليا. الياس والله. مرحبا بك في جديد اخويا. العز اخويا الياس. مرحبا بك في اي وقيته، دار داركم. شوف سي حشمان. سطح. شوف حشمان. سي سطح، لا لا. لا، السي لا، العلا كاع. قبيله، السي العلا شوف شوف قبيله. راني شوف الدراري، انا هذا هو الياس اللي كنعرف، فهمتي؟ راه ما عندكم عليه حتى شي فكره. لا، يقدر يبان لكم كاين الياس داك نيت vrai، لا تقسي فيه يفرقعك. لا، كاين. في الظرافه قوتيها. لا، كاين شوية اللي فاهم عايش. مرحبا بك اخويا جواد. قبل اسمه هذا ما مشيت مع المدام. آه. وبقيت خليت تسمايا، انا ما صونيتي عليا. لا، دابا انا قبيلة ملي قلت لي انت راك تما، انا مشيت، ولكن داير في بالي راه خاصني نرجع. اه هو فهمتي؟ وكان عندك وتلاقينا. تسالي وزعما tranquille، زعما ما كاينش لا. مشكل. لا، ما حيت أنا الوقت بايت أصلاً. انا نتعطل شويه، كنبغي فهمتي الدار. راني عارف شنو كاين. طلعت البيت، التليفون شوية كذا وتنعس. داكشي اللي كاين. ليا شوية كنديرونجا. واو. نهار كبير هذا ولا لا تبارك الله زاد راه تمزكنا. والله الا جاي ما صحابنيش. راه تمزكت اخويا، والله العظيم اخويا جواد، راك عارفني انا فهمتي، نضحك كذا ولكن معقول معقول صراحه، راه خرجت تمزكت اخويا، راه جاك الدراري راه ما شاء الله غادي نختار. صيفط لك في قبل. قالوا لي مني كنت تما ملي قلت لي موسى قال لي راه انا صحابي رجعتي، صحابي طلقوك غير شي مده وغادي ترجع بين ما يسالي كينجز ليغ. لا. واحد لا، sursis ولا تقدر sursis. لا، ما لا، راه ما درتش والو. ولا جي نشدو شي طيارة للداخل. انا راه كندافع على راسي، فهمتي؟ يعني زعما ماشي شي حاجة ماشي. شوف البلاد الا شداتك على مصلحتك، هذه هي الهضرة ديالك. والله العظيم، والله العظيم وكنت طالب التخفيف لا غلطنا. والله كنت طالب العظيم. التخفيف لا غلطنا. والله حنا لا حنا شوف، حنا ما باغيش نغلطوا، ولكن تا لا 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 نطلبوا التخفيف. في حالات ما كاع. اما لا، هو اخويا جواد راه حنا كاع الموضوع ما كنبغيش ندوي فيها، هو خويا جواد راه امازيغ. انا كاع. هو كيمثل تبارك الله الاطلس وكذا، وشنو هو باغي صديق أمازيغي ديالي وفاهم، ما توحلش معاه. انا راه كندافع على راسي. ديال les Amazighs ما والله انا ما كنتش قاصد، وداك الشيء علاش ما بغيتش نعتذر، حيت ما قاصد اعتذر. ملي بغيت نعتذر اعتذر. الدراري شوف. سمحوا لي انا ما شوف فهمتونيش. ال plan ما حد هنا يشرح ال plan ديال الامازيغ. الامازيغ هويه، انتماء، ثقافه، ما حتى شي واحد ما من حقه يدافع عليها، حتى شي واحد ما من حقه يكون شي خليه بقى يدافع عليها، واش فهمتي؟ مثلا نقول ناخذ جديدة ولا ناخذ فاس ولا ناخذ كازابلانكا، ولا كاين شي واحد كيقول لك انا ولد كازا، بينا خمسة كندافعوا على كازا غنصيفطوك للحبس. كازا ماشي هي دوك الخمسه، واش فهمتي؟ الهوية الامازيغية ثقافة صاحبي كبيرة على دوك الخمسة اللي كيديروا les vidéos، حيت نتايا توشيتي باغيين يدوزوا عليك شي بلانات كيصيفطوك للحبس، ما فهمتي؟ كيجيوش المحكمه. باش انا نتسوق لالياس نصيفطو للحبس حيت قال الشلحه، يقول سب مع راسك. بايا. شنو؟ وكذا. راه ماشي انت إلا راك الياس اللي طايح غادي على تطيح واحد، من الله الهوية يطلق ولا سراح ما غاديش تطيح من الله يطلق الهوية. سراح الدراري، الله يطلق سراح. انا غير ما تفاهمناش. دابا المشكل اللي طرا وفيها خير، حتى هي راه فيها واحد الخير زوينه، راه مشينا عاودنا شفنا الحباب تما وكذا، وجات وقيته زويونه ما عرفتي اش لقات، شوف حتى هي هكا وغتقول حنا كنطلبوا. دابا انت كيديرونجيك شي واحد ملي كيقول لك الدكال؟ لا، انا كنحس براسي سير اصاحبي انت راه انا كنحس براسي اكثر من ابعد من هذا، انا انسان انا. وقمة الاحتقار هي انك تكون امازيغي ولا تفتخر بالامازيغيه ولا كحركه نضالية وتلتجئ القضاء ما كيعترفش بالامازيغيه، ولا كتجيب نيسه من الجبل ما كاينش اللي لا. كيشرح. كنحترموا الناس ديال الامازيغ. دابا الامازيغ راه ولا تبارك الله في البرلمان كيكتبوا الامازيغ تاعشوا وعيد وطني ديال الامازيغ واللي راه الامازيغ. ويا الياس، انا ولد هاد الثقافة والوالد ولد هاد الثقافه. ما شاء الله، انا كنعرف ناس مناضلين ديال بصح، كيناضل وعنده فيلا مقوده وكيقول لك لا حنا عندنا culture هوية خصنا نبقاو في الجبل. علاش ما بقيتيش فيه نتايا؟ كنعرفهم. تقول لي منهم عصيد، منهم هذوك كاملين اللي كيبقاو. هذاك راه دغيان، وهذاك لبس الصباط. قطعنا التيشيرت كاع. هذاك يلبس الصباط والصباح يمشي، هذاك دغيان، هذاك يشرب قهوة الصباح مع 9، دابا غدا الصباح حابس هذيك لا. قال لي المحامي وليت تعتذر، قال لي درتي شي حاجة كنعتذر. حنا ما كنهضروش نديكلاريو اصاحبي، عرفتي ما يمكنش ديكلاري. الدنيا صاحبي. ناري يسولوا عليا البوليس ما كنديكلاريش، كيجيو عندك كيقول لي الياس ما كنديكلاريش، ديما انا مضارب هنا حدا الدار، كيجيو لي شي دراري من كازا من فاس كذا، واش غتهبط اخويا جواد؟ هادشي الدروج دابا، واش تهبط هاد الانسان تهبط عنده مع 3 الصباح تهبط تصور معاه، ما عرفتوش هو مالو، هو راه سكران مسكين، انت كتولي انت هابط مضارب معاه، علاش؟ حيت مديرونجي الجيران غيدوروها لك، واش كيقولوا لي شحال من مرة انت كتضرب هنا كتضرب كذا ما كديكلاريش، كتقول لهم انا ما كنديكلاريش، ديروا خدمتكم وما تقلقش، ولكن انا كيديكلاريو بيا، عاقوا ليا باللعيبه وما كندير حتى حاجة. ايوا هي اللي فيها، هي اللي فيها، حنا ديما كنطلبوا التخفيف. ايوا خويا جواد مزيان، الله يخفف، والله الا مزيان زوينة، الله يخفف، والله العظيم الا مزيان زوينة. والله الا كنت باغي نسلم على الوالدة ساعة قالوا لي راني راسا وقت الصباح ان شاء الله باقي حتى هنا. عرفتي اخويا باز ليك وحقر، عرفتي هاد ال stream ما كانش سحاب لي داير بحال هكا. لا هو شوية شتي الا ما كادريتيش العلاقات الشخصية ديال كل انسان مباشرة اخويا كيشتت كلشي مباشرة صاحبي، عرفات ولا صافي اخويا الياس. والله الا نهار كبير هذا، والله الا نهار كبير هذا. ما راك مستريم؟ لا والله الا شرف ليا، انا ما بغيتش نتقل عليك اخويا، شرف ليا اخويا. انا مازال هنا غدا، هي غدا نقدر ندوز لمراكش.